سلام صبايا، رجعت لكم اليوم بوصفة جديدة. وصفتنا لليوم شبك سوري على أصوله. بيلزمني للوصفة 3 كاسات سميد خشن، نص كاسة طحين، ربع كاسة زيت نباتي، وعندي هون ظرف خميرة فورية وظرف فانيليا، وعندي معلقتين سكر ورشة ملح. والمي بيلزمنا تقريبا من كاستين لكاستين وربع، وهذا الشي طبعا بيرجع لكم حسب ما تكون قوام العجينة تكون مزبوطة. هلأ أول ما نبلش بالوصفة رح نضيف عليها السميد، وبعدها رح نضيف عليها الزيت نباتي. رح نخلطهم كتير منيح أول شي لحتى ينشرب السميد الزيت ويتفتحوا حباتهم. بس خلطناهم كتير منيح ببقى نضيف عليهم الباقي المقادير، السكر والخميرة والفانيليا والطحين. وهون بلشت أضيف عليهم المي بالتدريج، وهيك صار القوام المزبوط. وهون بلشت شكل الدوائر للمشبك. عن جد جربوها كتير كتير طيبة وبتسهل عليكم الشغل، ما في أطيب منها وألذ منها، ومع القرشة عن جد كتير طيبة. جربوها واعطوني رأيكم بالتعليقات. وهيك بكمل باقي الكمية. لازم دايما هيك تحركوها لحتى تطلع اللون ساوي نفس الشي، وهيك بتكون النتيجة النهائية. شوفوا على المنظر والقرشة، عن جد الطعم لا يقاوم. جربوها واعطوني رأيكم، وإذا حابين تشوفوا فيديوهات أكتر فوتوا على قناتي عالم أم نورسين بقسم فيديوهات طويلة بتلاقوا كل الوصفات.